فيه. لنستمع الآن إلى خطاب الخطيب الحادي عشر مجاهد الإسلام الديناج الفري من السنة السادسة، فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتصف بالجلال والجمال والكمال، المنزه عن النظراء والأشباه والأمثال، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذكره سبحانه فرح القلوب وطمأنينتها، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، كان يذكر الله على كل أحيانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وأساتذة الأعزة وزملاء الأحبة، موضوع حديثي معكم اليوم أيها السادة، إن ذكر الله عز وجل حياة القلوب وربيعها. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. إخوتي في الله، لا ذكر أعظم من ذكر الله تعالى، ولا شيء يحتاجه العبد أكثر من حاجته لذكره سبحانه. فجنة الدنيا المتمثلة في طمأنينة القلوب وسكونها وأنسها وفرحها لا تكون إلا بذكره عز وجل. ومن حاز جنة الطمأنينة في الدنيا فاز بجنة الرحمن سبحانه في الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ومن أعرض عن ذكر الله تعالى عاش حياة الضيق والظلم، ولو أحاطت به المواكب وحفت به المراكب وملك الدنيا كلها. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ومن نظر في القرآن وجد أن الأمر بكثرة ذكر الله تعالى تكرر في آياته وجاء في سياقات عدة، ولم يأت في القرآن الأمر بالإكثار من شيء كالأمر بالإكثار من الذكر، وذلك لحاجة المرء إليه، فهو حياته وسعادته وأنسه، وهو عدته في مواجهة الفتن والمحن والابتلاءات، وهو فوزه في الآخرة. فما رتب على الذكر من الأجور لا يحصيه إلا الله تعالى، ولأن الذكر لا يحتاج إلى كثير عمل وشغل واستعداد، فهو تحريك اللسان بالذكر مع استحضار القلب لما يقول، ويستطيعه العبد في كل الأوقات وعلى أي حال، لأن حركة اللسان والقلب لا يوقفها إلا صاحبها ولا تعطله عن أعماله الأخرى. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. وما أنزل الله هو القرآن، وهو أعلى الذكر وأفضله وأنفعه. وفي آية أخرى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. فمن أكثر من ذكر الله تعالى سرا وعلانية بلسانه وقلبه بدأ من النفاق.
ومن أسباب مشروعية الجهاد تكثير ذكر الله تعالى في البشر بكثرة المؤمنين وحماية أماكن الذكر من الاعتداء عليها، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.